العظيم. الوسط ومع خبز. لا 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 لو سمحت. كأني قلت له هذا. ما هريت، ما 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 عملت شيء، كنت طلعت هلا. بس ريح ريح. هاي لننوش، هاي لألي. بتحط فيها وحدة وبتاكلها على دفعتين كمان. في ترند فرق بين اشياء واشياء زوجي، زي الكنزة، المحبس، البوط. لازم ترند المي ايمت ناوية تعمليه؟ بس خلاص. خلص. من ايمت عم نقول يلا اليوم، يلا لا بنأجله لبكره، كذا خلص. في ترند عملناها هذيك السنة، عملناه بمول دبي، فكرة موجود بس ما نزلته. بربك؟ نزليها ليفضع عينك انت. قسما بالله نحن لو نهتم شوي بال social media مزبوط، حرام حرام ما يكون عنا يعني هلا مجموعنا على ال social media لنقول 8 او 9 مليون. المجموع كامل بين انستغرام، تيك توك، يوتيوب، فيسبوك، حرام يكون عنا تحت ال 40 مليون لو نحط عن جد براسنا انه بس والله المشاغل وهيك فما كثير بنعمل، وبالاخص ما بنلحق ترندات كثير. على شيء بنصور الترند بعد ما ينقوا على راسنا ب1000 مرة، ولما بنصور ما بننزل. يعني ما انه نحن انه ما بنهتم او كذا، لا والله انه هذا شغلنا، بالعكس لازم نعمل هاي الامور، بس ولكن في اولويات فما بتزبط، عرفت شو؟ شغلي شغلي. خاصة الموضوع الفيديو. يعني هلا اللي ما عنده اولاد غير اللي عنده اولاد مثلا او كذا. يعني انتم متخيلين مثلا هذا الفيديو اللي بتشوفوه انتم على تيك توك 15 20 ثانية، مرات بياخذ وقت 4 ساعات و3 ساعات وبتعيده وكذا لحتى انه يزبط. بالنادر جدا يعني انه لا يزبط اول مرة. التصوير مع الاولاد اذا بدي اصور مثلا reel ومونتاج وكذا، فهيك فبنشوف. انا مشارككم يومنا العادي. احلى شيء دخيلكم. ليش ما بتنزلوا صور؟ لازم اصور لكم كواليس بس نتصور مع الاولاد. بعدين في شغله انا خبرتكم اياها من قبل، ما بنخليها تاثر على الاولاد، انه شو؟ لا ما زبطت، عيد again كذا ما بعرف شو، لا هذا الشيء بيكره الولد الساعة اللي انه والله مو مزح. عرفت شو؟ انا لاحظت وبهني هدول اليوتيوبريه والله اللي مثلي. هلا نحن انه okay story عادي، فيديو يوتيوب، بنتعب على فيديو يوتيوب okay بنشتغل عليه. ايه بنعطيه، بس انه نقعد ايه، بس انه نقعد والله نجي نعقد الولد بطريقه انه والله هو ما انت عم، انت ما هوليوود قصدك انك تعقده، بس هو الشغل هذا معقد، انك تصور مع ولد مع طفل ترند او كذا، هذا الشيء بكرهوا هذا المجال. بالاضافه راح يشغلوا عن دراسته، راح يشغلوا عن كثير امور، راح يعقدوا، يعني راح يعمل له او عقده نفسيه، خلينا نقولها بالقاف، راح يعمل له عقده نفسيه والله. فما بنخلي، مستحيل انه هذا الشيء. sorry، كملي كملي حبيبتي. كثير كثير مهووسين بتصوير مثلا شو او فكره سريعه، عرفتوا دول الريلزات بشوفوه مثلا ماما تعي نصور كذا، بس هدول التأثيرات عرفتوا. عفوا جبتوا، تعالوا في فكره، تعالوا نصورها. okay قلت لهم okay بدكم reel، بدكم كذا، انا ما فيني كثير اقرب على الوهج، ننوش عم يجي لعندي وهج ليه؟ المهم جبتهم، عملت لهم، حضرت لهم فكره، حضرت شيء كذا كوميدي انه الاب الملتاش باولاده الكذا. قعدنا يا جماعه اكثر من 3 ساعات ما زبط. عيد، لا هي بدي، بدنا هي بابا، يعني هدول هيك كلهم هيك بيتعبوا. قلت له بابا حبيبي في تعب بالموضوع، انت يعني الاولاد وصلوا لعندي مفكرين الامور جدا بسيطه. انتوا والله العظيم يا محلى البرامج، يا محلى المسلسلات، ويا محلى السكتشات. انتوا متخيل؟ قالوا ايوه يعني في تعب. قلت له لكن شو بعد بلف 10 ارقام. جبناهم، عملت معهم كمان نفس القصة. إذا ما عدنا عدنا شي 25 مرة كل واحد، كل واحد، لأنه كنا عم نعملها جماعية. رجعت قلت لهم لا بابا رح أعملكم إياها كل واحد بوحده، خلص أزبط شيء، أنتوا لحال، أنت لحال، أخوك لحال، وأنا بعدين بقعد بالنص ومع هيك والله لما دخل الفلفل بعيني. ناكله. بالحظ دخلت، لا ترشقي رشق هيك. هيك شو؟ فشافوا انه الموضوع متعب، قلت لهم بابا ليه اخذين فكرة انه الموضوع بسيط؟ شوفوا اموركم بوقت الفراغ قادرين نعمل هذا الشيء، ما في مشكلة. كتسليه لكم. ايه لاحظوا ما عملنا كثير يعني انه فعاليات معهم او هاي الامور. وكثير بيطلبوا مني على قناة نوشة من هي الفكرة، قالوا لها كنت لا لا ما تردي الا اذا عملت كذا فكرة، بس يمكن كيك تعيد. يا عمي والله العظيم اقسم بالله نحن يعني والله انا بحكي عن حالي وبهني كل YouTuber بيفكر هذا التفكير انه يلتهي الولد بدراسته اهم من كل هاي الامور. والله لا already طالعين يعني عم تشوفونا، ما انه والله بس انه سكتشات وكذا وشيء okay فيه فائدة، بس على حساب الولد، هذا الشيء ما بنقبل فيه نحن. تعالوا هون. اخ اخ شو بدكم؟ شو بدكم؟ تاكل اندومي من كم يوم شالت لك لحم ننوش قال من شان تسوي لك اياهم على بيض بالليل بس الجوع. أنا ليش ما حكيتي؟ اتذكر يمكن اكلوه الاولاد. ان شاء الله بتاكلوا هم قلبي. ما في ما في يمكن. وين حطيتي؟ هلا بدور لك. شفتها كمشتها. لا ما شلون شايفه ما اسمع. من شوي عم بدور، امسكي هي. ومن شوي عم بدور ايش بدي اكل، يا الله شلون ما شفتها. والله مزبوط كلامك، بتعرفي ايش في بثلاجتي اكثر مني والله. الله يجزيك الخير، مشكلة ما بدي احسن هلا شلون خلص لبكرة. بصير اندومي ولحمه؟ لا لا ما اذا فضيتها فوق اللحمة بكره. يرحم ابوكي. لك بكره، الله يرحم ابوي وابوك. بعد الله يرجع ابوك بخير وسلامه. جربي بكره بتاكلها بالليل. خلص لا لا عم شلونك حرام من شان هي ما تنكب، شلون هيك عملتي فيني؟ خلص حبيبي. تعي اخفقي بيض، بتعرف انه اخفق راسك بصواب هيك اخلي افش. لك حرام مو عليك، علي انا حاسب حساب. روحي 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 طققتي روحي روحي طققتي روحي. بعد 10 سنين هذا ريتشو. يلا حبيبتي يلا. كنت متأكد من التجربة؟ خلص شو بدك انت؟ انا الحياة تجارب عندي. لا لا ايش استفرغي مرة واحدة. يا سلام عليك يا ننوش. ايوه ما بعرف بحس البيض حبيبتي شو هي؟ ليش ما لها مي؟ بدك تاكليها نية يعني؟ شو ما فهمت؟ لا حبيبي بس لما ما تخلص انت وجبتك وهيك فانا يلا استني، خفقتي البيض؟ خفقي البيض حبيبتي، خفقي لي البيض. لا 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 ما بتراجع، انا ما بتراجع. صحتك. انصحي لتشبعي. هي بدها 3 بيضات، انا شفتهم حطوا للتنتين الاندومي حطوا بيضتين، انا عم بحط للخمسة 3 بيضات، يعني المكسب معي معه معي معكن معكم كلكم. يلا اخفقيهم حبيبتي اخفقيهم. okay امورنا صارت باللوز هلا نحن حبيبتي. خلص ما في داعي. بسم الله الرحمن الرحيم. شلون لك يا برايك؟ يعني بدي اشيل اندومي واحط البيض وارجع احط. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الكريم. ايوه مشان تتوزع مزبوط. تركي غطي لي اياها لقول لك، غطي لي اياها لقول لك. خليني اعمل سباكيتي. يا عيني عليك يا ابو ريج، هذا كلس مشان الجسم، عرفتوا؟ ورجيني. ها بلش يطلع البياض، شايفين؟ شايفين هذا البياض؟ يا عيني عليك يا ابو ريج. خلونا نعطيها 5 minutes ونرجع لها. هوليوود. لنشوف شلون صارت. يا الله بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الله مبين شي على عيني يا جماعة، يا جماعة الخير. الريحة خطيرة والله. هلا بدنا نحركها، ما رح تبقى هيك، عرفتوا؟ ونشفت المي على الآخر، مبين هون في شي هلا. الله عليك يا بريتش. جبنة تشيدر البيضة، انتبهي مو الصفرة، البيضة. خرجي تجيبي لي اياها. يعني صارت وصارت، عرفتي؟ خلص خلينا نطفي تحتها يا جماعة. مبين شي شي فاخر على الآخر. يا سلام عليك. هاتي لك كم وحده، هاتي حياتي، هاتي هاتي. إيه. حبتين. ابو كرش اخر الليل هيك بيطلع معك. شو حبتين؟ حطيت لك شي 4 حبات حياتي. طيب هي اندومي. اكلي مرتبه مشان ننام وضميرنا. هلا تصطفلي. شوفوا شوفوا شلون، شوفوا هلا بنخلطها هيك ببعضها. يا ولي يا ولي يا ولي، والله كان لازم نكتر شوية جبنة يا حبيبتي. شايفين نشفتها من المرقة على الآخر أنا. صارت معكرونة مع بيض على جبنة. حبيبتي الحياة تجارب. بدك عرفتي؟ بدي لك اياها بشيء؟ بتحبي تفضيها، بتحبي تتركيها هون، ما عندي مشكلة، بس لا لا تعي، ما بدي أطالع لك جلي، أنا والله بحبك، ما بحب أعذبك بالليل، والله العظيم ما بحب أتعب. ما في داعي حياتي، خليها خليها مش خليها. تبرد. ما بيأثر، بدها تبرد. فضيت لك اياها هيك. طيب يلا حطيها حطيها، خلص عجزت فيكي انا، ما يعني ما كنت حابب اعذبك، يعني انا يعني نيالا اللي عندي مثلي، اللي عندها مثلي. ها؟ وزنه؟ يا حياتي انت. حطي حطي حطي، شايفين شايفين؟ نحن ايش بدنا؟ بدنا الطعمة تكون طيبة. فيلياي لازم نقيم، لازم ناكل هلا، صبرنا لازم يعني ناكل شيء طيب. شوفوا هون رشيت فليفله ننوش، ما حطيت الحر تبعها كله، فانا حطيت ما بيجي الحر تبعها قوي. عادي عادي، نحن عشاق ال spicy. انا بحب الحر بس مو قررت اني ما اكل خبز، كوني عمل نظام غذائي، فما خرج اكل بالليل خبز وهي معجنات وعجين وهي ما خرج، عرفتوا؟ شوفي يا حبيبتي، مش بدي اصور. بدك تصوري؟ صوري انت، صوري. خليك انت، شو بدك؟ يلا. اهم شيء كواليس نمسح الكاميرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بتعرفوا شو قبل نمسح الكاميرا نحن باليوم؟ يا جماعة الأكل كتير سخن، بدكم تنتبهوا على حالكم، ماشي؟ مشان ما تحرقوا تمكم. شوفوا امسكوا، إن شاء الله ريتوا ألف صحة وهنا، ومطرح ما يسري يمري. كالعادة سحريت شو؟ إن شاء الله الظالم بيطلع له دود، دود ببطنه بياكل له كل الأكل، بضل جوعان ما بشبع. عم بدي على الظالم. بسم الله. تعال ناكل اندومي. طبعا ريتشو تجاربه فظيعة، حط بيض، حط فوق جبنة. تعالوا شوفوا النتيجة عنده، بده يقيم الأستاذ ريتشو. أنا مستحيل أحب بدون ما أدوق، ما بدي، ما بدي. إذا ما جربتوها هيك مثل ما ريتشو عملها على مع المستشفى. جبنة تشيدر البيضة مو الصفراء، بتجي ثقيلة مشان عاملين نظام غذائي. ايه. وبيض طار نص العمر. دوقي. ما بدي ما بدي ما بدي، خلص. الله حرمك الطيبات على قولة ابوي. okay خلص اتركني، ما بعرف. معقولة؟ انت معدتك ما شاء الله. والله والله العظيم طيبة، احفظوها. 5 اندومي حطيت لها 3 بيضات و4 قطع مربع شيدر. والله ده يعطيني. شوفي. جربي. مش اذا في زنخة. ما في زنخة، ليش بيكون في زنخة؟ هو أهم شيء ما يكون في زنخة. هي أول ما بلشت تغلي نحط البيض. هلا ما يشوف. كثر ما زن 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 ونقى الأكل انت عملت الأكل ما. أنا السبب. كم شيت. المرة الجاية بعمل لكم إياها مفرفدة أكثر.